هعمل لكم رز بالخلطة النهاردة، وجنبيه دكر بلدي اهو جميل مربينه في بيتنا. الدكورة البط دي مربينها عندنا فوق. نضفنا الدكر البط اهو، ومعانا المحلول بتاعه اهوت، وهنوريكم. بصوا يا حبايبي، معانا ليمون ومعانا طماطم ومعانا دقيق وملح. ماشي، هنحط الاول يا حبايبي بقى ايه؟ الملح اهو خلاص. ومعانا يا حبايبي الليمون اهو، شايفين اهو، والطماطم اهو. الطماطم ديت بتمنع الزفارة. ماشي، ومعانا الدقيق اهو. ونحط بقى ايه؟ بصوا يا حبايبي، ومعانا برضو معلقة سكر كبيرة اهي. بصوا بقى يا حبايبي، ده المحلول اللي هننقع فيه الدكر البط دلوقتي. شايفين اهو، ولا احلى من كده، بيمنع الزفارة. شايفين كل حاجة اهوت على طبيعتها اهي. بصوا بقى يا حبايبي اهو، دكر البط اهو اهو. شايفين؟ ايه رأيكم؟ كمان ازازة مية عشان يبقى ايه؟ اهو كمان واحد بقى في منتهى الجمال. ننقعه كده يجي ساعة، وبعدين نشطفه تاني حلو ونولع عليه. نعمل مع بعض بقى الدكر ده اهو، ورز بالخلطة. هنرجع لكم تاني يا حبايبي. بصوا يا بنات اهو، هنغسل الدكر اهو. شايفين اهو؟ بصوا، ايه رأيكم؟ شايفين اهو كده؟ نضف معانا وبقى زي الفل اهو. شايفين يا بنات اهو؟ ايه رأيكم؟ اهو التاني برضه اهو، عملنا كمان واحد اهو. شايفين اهو؟ غسيل في منتهى الجمال. اعملوا لي لايك يا جماعه، اعملوا لي لايك يا حبايبي، اعملوا لي لايك لنهاية حامد.